السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام الأخوة والأخوات، سلام الأمهات. بالنسبة للوصفة ديال اليوم هي وصفة ديال الكحة ديال الأطفال وحتى الكبار. هي كتصلح الأطفال بزاف لأنها خفيفة وآمنة وكتحيد الكحة بصفة نهائية والبلغم. بالنسبة للوليدات اللي صدرهم عامر وعندهم تنخيمة واحدة اللي ما كتبغيش تخرج لهم، الوصفة ديال اليوم إن شاء الله غادي تخرجها لهم. وصفة رائعة وتداويهم حتى من نزلة البرد والحرارة إلا كانت مرتفعة لهم، يعني عندها فوائد كثيرة إن شاء الله إلا جربتوها كما ينبغي. المهم ما نطولش عليكم إخواني أخواتي. بالنسبة للطريقة، والمكون واحد اللي هو اللفت الأبيض كيف ما كتشوفوا، مكون اللي هو اللفت الأبيض، ماشي اللفت الأحمر، ماشي اللفت المحفور، اللفت الأبيض راكم عارفينه. كناخدوه تنحكوه في الحكاكة، نحكوه في شي حكاكة رقيقة حيت حنا الغرض ديالنا بالماء ديالو. وصفة رائعة ومفيدة للأطفال، الأطفال الصغار، الرضع وحتى الكبار. اي واحد عنده الكحبه، عنده هذا المشكل ديال الكحبه وعنده ديال المشكل تاع البلغم، عطيوها لهم، بارطاجيو الوصفه مع اصدقائكم وبارطاجيوها بزاف باش توصل لعدد كبير من الناس باش يستافدوا منها، خصوصا الامهات كيعانيو بزاف مع الاطفال ديالهم، ما كيلقاوش الحل. الحل راه ساهل في البيوت ديالهم، ما تيلقاوش، كيبقاو يحيروا. يعني الليل كامل الكحه راكم مجربين، الامهات راهم كلهم مجربين الكحه ديال الاطفال كيفاش كتكون. المهم تحكوها مزيان. كيف ما شفتوا ها هو اللفت ديالنا حكيناه. انا درت معكم كميه قليله، نتوما ديروا واحد جوج لفتات ولا ثلاثه يكونوا كبار شويه، لان وحده ما كافياش. وتنزيدوا عليها واحد المعلقه كبيره ديال العسل الحره كيف ما كتشوفوا. كنديروها عليه بحال هكا وتنحركوها، نخلطوها. كنخلطوه مزيان حتى كيدخل داك العسل، كيدخل لينا في هذاك اللفت المحكوك. وكنخليو كنغطيوه، ضروري ديروا في شي سوبيره كتسد، نغطيوه ليله كامله، ليله كامله عاد كنستعملوه. انا ديجا مجرباه، انا ديجا مصوباه. انا غنوريكم الطريقه كيفاش كيولي. كيف ما كتشوفوا ها هو كيطلق لينا داك السائل ديالو. ديروا نتوما كميه كثيره، ما ديروش كميه قليله. ناخذوه ونصفيوه باش كناخذوا داك الماء ديالو، كيولي فيه الماء بزاف، تيطلق الماء ديالو كامل. وانا درت معكم الطريقه كلها باش تفهموا. نعصروا ليه الماء ديالو كيف ما قلت لكم، ديروا كميه كثيره باش تكفيكم نهار كامل. المهم كيف ما كتشوفوا ها هو الخليط ديالنا. دابا هذا كيفاش غديروه؟ كل ساعتين كتعطيوه معلقه، كل ساعتين، يعني كتكثروا منه. واخا يشربوه حتى 10 المرات في النهار. راكم عارفين اللفت، بالنسبه للماء ديال اللفت ولا العسل الحر ما عنده حتى شي ضرر نهائيا، الفوائد ديالهم كبيره بزاف. كل ساعه ولا ساعتين كتعطيوه معلقه كبيره يشربها، واخا يشرب من الكاس ماشي مشكل. يعني هذا الخليط كيكفي لنهار واحد. وفي المساء عاوتاني كديروا واحد اخر. راه الطريقه زوينه بزاف. غتلاحظوا بلي في الليل ما غاديش يبقاو يكحبوا نهائيا، الكحبه غادي تمشي بصفه نهائيه، وغادي يبدا يخرج حتى داكشي اللي عنده في الصدر ديالو، داكشي اللي عالق تماكن، غادي يبدا يخرج داك التنخيمه، داكشي كله غادي يخرج ليه ان شاء الله. شربوه، يعني ديروا واحد جوج لفتات ولا ثلاثه، الماء ديالها كله شربوه ليهم النهار كامل، كل مره عطاوه ليهم مع الماء. المهم يشربوه باي طريقه، يكثر منه، يبقى يشرب الكحه. حتى الناس الكبار نفس الطريقه، حتى هما نفس الشيء، حتى هما يشربوه كامل. هذوك الناس الكبار ماشي مشكل، المهم يشربوه مقسم على النهار، ما يشربوهش في خطره. في الصباح هكا شويه
شويه، في ال11 شويه، مع 4 شويه، مع 6 شويه، في الليل شويه، هكا تتكملوا ديك الكميه اللي صوبتوا ان شاء الله بحول الله. راه غادي تلاحظوا فرق كبير. الكحبه ما غاديش تبقى ان شاء الله من الليله الاولى ان شاء الله، ما غاديش تبقى. وصفه رائعه ومجربه، خصوصا الاطفال. مثلا الكبار راه كنعطيوهم الدويات وداك الشيء راه كيستحملوهم وتيبغيو ياكلوهم، اما الوليدات الصغار ما كيقدروش يشربوا الدواء، وكاين اللي ما تيبغيش اصلا يشرب الدواء. هذه هي الطريقه الوحيده، اصلا المذاق ديالو زوين وحلو، يعني ما فيه حتى شي اضرار نهائيا. المهم الاخوان الاخوات، هذه هي وصفه اليوم، كنتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتردوا عليا، وبالشفاء للجميع.